أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه مرجعهم جميعا وعد الله حقا. وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. والذين كفروا لو شراب وعذاب أليم. والذين كفروا لو شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر ما خلق الله
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا هو الذي جعل الشمس أحسن. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات